شو بتساوي؟ شو بتساوي؟ برجر. ما كيوم على كيلين راسي بجوعني. يا اخي بدي اسالك. ما دام عندنا بالفرنديس ملان سمك وهيك. بس في عندي سؤال هيك محيرني. شو؟ السمك بوكل سردين؟ اقول لها اذا بوكل. عن جد بوكل؟ طب يا اخي كيف بفتحها؟ يا كاين يا زلمه، يا كاين. قوم من هون.